عانيت من التسويف كثير، سوفت أعمالي ومهامي، سوفت كل أشغالي والتزاماتي، وهذا خلاني أندم لأنه منعني من التقدم ومنعني من التغيير والتحسين. هذا كان حالي وحال أغلبنا، نعاني من التسويف ونسوف أمور وإحنا عارفين إن تسويف هذه الأمور مضر علينا ولها عواقب وخيمة. إنتاجيتنا تقل ودرجاتنا تنخفض وتقدمنا يبطأ، ومع ذلك نستمر في التسويف لأن إحنا بكل بساطة ما نعرف نتعامل معاه، وهذا يمنعنا من نعيش الحياة اللي نبغى نعيشها ويضيعها علينا. الشخص اللي يعرف يتعامل مع التسويف غالبا تكون صحته الجسدية والنفسية أفضل، وتكون إنجازاته أكبر وتقدمه أسرع. ليش؟ لأن يوم تجي مهام صعبة ما يسوفها ويعرف يتعامل معها بطرق كثير، ما يسوف الرياضة وما يسوف التعلم وما يسوف الأشياء اللي تفيده، وهذا كله أكيد يعكس عليه إيجابا. شوف، اعرف إن كل ما زادت معرفتك وخبرتك في التعامل مع التسويف كل ما كنت شخص أقل تسويفا وتعرف تتعامل معاه في كل مرة تحاول تسوف، واللي يعني إنه راح يرتفع من تقدمك وتحسينك وترتفع درجاتك وإنجازاتك. وفي هذا الفيديو بشاركك عدة معلومات وطرق للتعامل مع التسويف راح تساعدك تتخلص من هذه الأزمة في حياتك. التسويف غالبا هو حالة نفسية صعبة وشعور مؤلم تحس فيه عند قيامك بأداء بعض المهام والأعمال الصعبة أو اللي تكره تسويها، فتصير تسوف وتأجل وتقوم تسوي أشياء ثانية ما عمرك سويتها، بس الأهم إنك ما تسوي المهمة اللي عليك. فجأة تبغى ترتب الغرفة ولا تساعد أهلك ولا تصفي مساحة الجوال وتحذف الصور، أهم شيء إنك ما تسوي المهمة اللي عليك. المسألة فيها عناد. التسويف ترى أزمة يعاني منها العالم، والقليل بس اللي يعرف يتعامل معها. وفي كتب كثير ألفت عن التسويف. من كبر المشكلة هذه ومن عواقب التسويف هي التراكمات، تتراكم عليك المهام حبة حبة لين فجأة تشوف نفسك غارق وسط عشرات المهام، ونفسيتك تصير سيئة ومشتت طول وقتك ومتوتر ومو محصل وقت تاخذ فيه استراحة وتريح. إذا ما حلت مشكلة التسويف حرفيا أنت قاعد تضيع حياتك. التسويف أساسا هو ألم، وبعد الألم يجي التوتر والقلق. تتألم بسبب الشعور السيء اللي تحس فيه يوم تقوم بأداء المهمة اللي عليك، وتتوتر عشان الوقت بدأ يضيع ويصير ضيق، وتحس بالقلق بسبب عواقب عدم إتمام المهمة اللي عليك، وهذا يحطك في حالة نفسية سيئة وصعبة ويسبب لك تفكير مفرط. فإن القوة في العمل أن لا تؤخروا عمل اليوم لغد، فإنكم إذا فعلتم ذلك تداركت عليكم الأعمال فلم تدروا أيها تأخذون فأضعتم. جميل الاقتباس هذا. من الطرق اللي تخليك تعرف تتعامل مع التسويف وتتخلص منه هي الخطوة الواحدة. اتخذ خطوة واحدة بس تجاه المهمة اللي عليك مذاكرة، خذ الكتاب وافتحه على الدرس وخليك جنبه بس، والخطوات اللي بعدها راح تيجي بشكل تلقائي. بتشوف نفسك تقرأ العنوان وبعدها تشيك على الدرس وبعدها تبدأ تذاكر حبة حبة لين تخش في جو المذاكرة. ونفس الشيء ينطبق على كل المهام اللي تسوفها. ممكن تستغرب وتشوف طريقة غير منطقية، لكن احنا اساسا ما نتبع المنطق دائما، وهي خدعة عقلية. جربها في مهامك اللي دائما تسوفها وشوف كيف. ما عندك شيء تخسره. عليك رياضة، البس ملابس الرياضة وخليك في المكان اللي دايما تتمرن فيه سواء البيت او النادي، وراح تكمل تمارينك. عليك بحث وجمع معلومات معينة، افتح المتصفح واجلس عليه والباقي راح يصير تلقائي. والألم والشعور السيء اللي تحس فيه عند قيامك بالمهام الصعبة يبدأ يتلاشى تدريجيا. فأول ما تبدأ يكون العمل جدا مؤلم ولا يطاق، وتكره نفسك وتكره اللي كلف بالمهمة هذه أصلا. لكن مع مرور الوقت تبدأ تدخل في جو العمل ويخف هذا الألم تدريجيا لين يروح وما عاد تحس فيه، ووقتها تكمل العمل وانت بحال أفضل بكثير. وترى طرق التعامل مع التسويف هي من ضمن مهارة إدارة الوقت. وإذا كنت دائما تسوف هذا يعني أنه عندك مشكلة في إدارة وقتك. ولكن إذا تعلمت كيف تتعامل مع التسويف يعني أنت راح تتعلم شيئين بوقت واحد: التخلص من التسويف وإدارة الوقت، وهذا شيء جيد بصراحة. نكمل موضوعنا. ومن الطرق الذكية اللي تخليك تتغلب على التسويف واللي دائما تعطي نتيجة رهيبة، وصراحة أنا معتمدها من مدة طويلة، وهي إنك تبدأ بالمهمة الصعبة والكريهة في بداية يومك. ممكن تستغرب وتقول ليه أخرب يومي من بدايته وأبدأ بالمهمة الصعبة، لكن في الحقيقة أنت بتضبط يومك كذا. لأن في بداية اليوم، وزي ما قلنا في فيديو الالتزام، أنت تكون في أفضل حالاتك في بداية اليوم وتكون عضلة الإرادة قوية، فراح يكون أداء المهمة الصعبة أسهل بكثير عليك وما راح تسويها لوقت طويل. في بداية اليوم يكون عندك التركيز عالي وفيك نشاط وتقدر تسوي المهمة بجهد وألم أقل. والشيء الجميل إنك تقدر تستمتع بباقي اليوم بدون ألم وتوتر وقلق، لأنك سويت المهمة وتخلص منها في بداية يومك وأنت في أفضل حالاتك وريحت راسك. وللعلم ترى كثرة التسويف يعتبر تهرب من المسؤوليات اللي عليك، والشخص المسؤول ما يتهرب من مسؤولياته. عشان كذا يوم تبدأ يومك ابدأ بالمهمة الصعبة والكريهة وتخلص منها بأسرع وقت، لأنها تزداد صعوبة وكراهية مع مرور الوقت، وكل ما مر الوقت كل ما صارت أصعب وأصعب ولا تطاق. عشان كذا بداية يومك هو أنسب وقت للقيام بها والتخلص منها. ولا تكون مثل الناس اللي يسووا أعمالهم وأشغالهم بناء على مزاجهم. إذا روقت رحت سويت المهمة اللي عليك، وإذا ما لك خلق ما سويت ولا شيء وجلست على الجوال. صدقني راح تخرب على نفسك كثير بطريقة التفكير هذه، لأنك أساسا طول وقتك ما راح تكون في مزاج جيد للعمل،
لأنك أصلا تكره العمل، فكيف بتكون مروق للعمل؟ هذه طريقة فاشلة وأبدا لا تعتمدها في حياتك. الشخص اللي يعرف كيف يتعامل مع مهامه وعاداته وكيف يتعامل مع مشكلة التسويف إذا واجهته، يكون شخص منضبط ومحترف في عمله وفي دراسته، وما يعتمد على مزاجه أو حالته النفسية أبدا، إذا كان مروق أو لا. في كل الحالتين راح يقوم ينجز مهامه ويكملها، وما يراكم على نفسه المهام، فتحصل حالته النفسية أحسن، وعنده وقت يسوي أشياء جيدة لنفسه ومو مضغوط أبدا. ممكن أحيانا تدور عن حافز يشجعك إنك تسوي مهامك وما تسوف، بس في الحقيقة ده ما تحتاج التحفيز، لأن مفعوله مؤقتا وغالبا ما ينفع. عشان كذا امسح فكرة التحفيز هذه من بالك وتجاهلها، وركز على بناء ضبط قوي للذات، وتعلم أساليب التعامل مع مشاكل العمل أو الدراسة. هذه الفكرة لحالها بتغير جزء كبير من حياتك، لأنك راح تتجاهل الشيء المؤقت وهو التحفيز، وتركز على الشيء الدائم وهو الانضباط، ولا تعتمد على التحفيز أبدا، لأنه ما راح يكون متوفر دائما. ترى التسويف ظلم لنفسك وللي حولك، لأنك قاعد تحرم نفسك من القيام بأشياء جيدة لك، حتى لو كانت هذه الأشياء صعبة أو كريهة، وهذا أكيد راح يعكس عليك وعلى اللي حولك إيجابا. وترى احنا ما نسوي الشغل اللي علينا عشان احنا نحبه أو نستمتع فيه، بل نسويه عشانه ضرورة. وفي طريقة جيدة للتعامل مع التسويف، وهي تقسيم المهام على أجزاء. فمثلا تعاني من مشكلة مع مهمة ودائما تسوفها، خاصة لو كانت طويلة، جرب قسمها على أجزاء صغيرة. فمثلا عليك مذاكرة 40 صفحة أو سلايدر، قسمها وذاكر 20 صفحة الحين و20 صفحة بعد ساعتين. المقصد انك تبدأ وتقنع عقلك انه الموضوع بسيط وقصير وما يحتاج وقت طويل، واذا بديت تتفاجئ انه الموضوع اسهل من اللي في بالك بكثير، وممكن تشوت حيلك اكثر. تراها طريقة رهيبة وتعطيك نتيجة جيدة جدا. واذا كنت تعرف انك تقدر تخلص هذه المهمة بجلسة واحدة حتى لو كانت طويلة، اضغط على نفسك وخلصها وريح راسك، عشان بعدين ما يطاردك الشعور السيء في الايام اللي بعدها. التسويف ممكن يتصاعد معك ويوصل لمراحل سيئة جدا، لدرجة انه الضمير يموت عندك وتصير ما عاد تهتم بدرجاتك او مهامك، وتقول يصير اللي يصير وما عاد تبالي. والمشكلة ان العواقب وخيمة ممكن ما تقدر تعوضها. فمثلا انك سوفت المذاكرة وانخفض معدلك التراكمي، والمعدل التراكمي اذا نزل صعب جدا انك تعوضه، وبتخسر وظيفة في شركة مرموقة بسبب انك سوفت التقديم عليها، وراح تصعد الموضوع وتسوي في صلاتك بدون ضمير. فلازم تصير حذر في هذه المسألة، لانها ابدا مو هينة. واخر شيء، حط لنفسك موعد نهائي لانجاز اي مهمة، وهذا خاصة المهام اللي تكون بدون موعد نهائي محدد. عادة هذا النوع من المهام يتسوف لمدة طويلة جدا. فمثلا الدكتور اعطاك مشروع وحط موعد نهائي للتسليم، في العادة انك بتسوي هذا المشروع وتسلمه في موعد التسليم، لان الدكتور مشرف عليك وحط لك موعد محدد للتسليم، واذا ما سلمته راح يكون فيه عواقب. لكن اذا الدكتور ما حط موعد للتسليم، في الغالب بتسوي المشروع لين نهاية الترم او تنساه اساسا. عشان كذا حط لنفسك موعد محدد لانجاز اي مهمة، وخاصة في المهام اللي تكون بدون موعد نهائي محدد، لان زي ما قلنا المهام اللي تكون بدون موعد نهائي محدد تتسوف لمدة طويلة جدا، وخاصة في التعليم والتطوير الذاتي، لان في الغالب انت المشرف على نفسك وما حد مشرف عليك ويلزمك باوقات محددة. فمثلا تبغى تتعلم مهارة معينة، نقول البرمجة، وخلاص تبغى تبدأ، لكن كالعادة بتسوف هذه المهمة وبالتالي بتتجاهلها لانها بدون وقت محدد، ممكن تسويها لأشهر طويلة وما تدري عنها وتنساها. انا اول فيديو في القناة اخذ مني شهر كامل عشان اسويه، مو عشانه صعب او اول مرة اسوي فيديو طويل، لا، عشان ما حددت موعد نهائي له، فجلست اسوي بدون وعي لين مرت مدة طويلة وبعدين خلصته. وبعدها قررت احط موعد نهائي للمقاطع اللي اسويها عشان ما تصير فيديو واحد كل شهر، وفعلا الطريقة نجحت، صارت المقاطع تاخذ وقت اقل بكثير. عشان كذا وضع موعد نهائي محدد جدا مهم، وخاصة مع المهام الطويلة واللي تكون بدون موعد محدد. وتذكر ان كل ما زادت معرفتك عن التسويف وكيف تتعامل معاه، كل ما صرت شخص اقل تسويفا، وفي كل مرة تواجهك هذه المشكلة تعرف تتعامل معها. يعني نقدر نقول انك عرفت اشياء كثيرة في هذا الفيديو عن التسويف وطرق التعامل معه، وراح تكون شخص اقل تسويفا. تعمدت في هذا الفيديو شاركك طرق وحلول متنوعة ومنظور مختلف عن التسويف، وخاصة انه مشكلة نفسية وكلنا نعاني منها، وان التسويف عبارة عن مهمة مؤلمة وعقلنا يحاول يتجنب هذا الألم عن طريق التسويف. حلقة لا نهائية. وخلاص انتهينا، لنا اللقاء بإذن الله الأسبوع القادم. وفي موقع التواصل أشاركك مقاطع قصيرة وستوريات من أيامي وعاداتي وروتيني، شرفني هناك. بالتوفيق.